هذا ماشي لغه. كي جاب بالماضي، déjà بالماضي شوف صاب une blacklist، صاب قائمة سوداء، قائمة سوداء. نعطيك الارقام، انا كنت ندافع عن اللاعب المحلي. القائمة السوداء فيها بن سبعيني، فيها الشاب تاع فرحات، كاين بلايلي، كاين بن عمري، كاين لاعبين ممنوع يستدعوا للفريق الوطني. كيفاش تقول لي ما كاش؟ كاين حتى امور يعني لا تطاق. كاين premier collège، deuxième collège. واحد الوقت كنا نشوفوا les binationaux، les primes تاعهم يديوهم ب l'euro، واللي يلعبوا في البطولة هذه يديوهم بالدينار، بال taux تاع la banque. يعني ماشي برك انشقاقات هذه، يعني زلزال. لكن مع مجيء بالماضي، بالماضي فهم، على بالك هو دارهم كاع sur un même pied d'égalité. جا الوقت وين في وقت مضى كنا نجيبوا اللاعبين، عيب نقولها بصح نقولها، كنا نشريو لاعبين باش نديروا منتخب. الحمد لله اليوم شوف، يعني هذوك اللي كانوا يبغيوه يقعد يعيش الحشيش، يقعد في الجزائر، هو مسكين tellement عنده ال nationalisme وماشي خدمته، يروح يقصر مع les joueurs، ياك يقصر مع les joueurs ذوي الجنسية المزدوجه. الجنسية المزدوجه، باش يقنعهم يلعبوا الفريق الوطني. والحمد لله 5 سنوات بعد رانا نجنيو ثمار. لكن ما لازمش نهضروا على ال passé، ce qui est passé est passé، وما نحملوش المسؤوليه، هذه ماشي مليحه. معليش. رانا نهضروا تاريخيا باش ما نقولوش باللي رانا نديروا في les règlements de compte. انا عطيت لك un constat. انا في وقتها كنت نتكلم، الحمد لله اللي يعرفوني ما على باليش شكون رئيس الفيدرالية. انا ننتقد سياسات، ننتقد يعني مواقف، مش الحمد لله ما عندي مشكل مع حتى اي رئيس. لكن اليوم لازم نفرحوا بحاجة حسين، نفرحوا باللي ما كاش مشاكل داخلية في الفريق الوطني، الحمد لله. شكرا لك حسين، كنت تريد ان تقول كلاما. طبعا. ربما. تسمح لي، انا في هذه النقطة نتاع اللاعبين اللي يخلصوا بال devise والاخرين يخلصوا بالدينار. انا نتمنى مصطفى يروح يطلع على القوانين تاع الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبيه، واش تقول القوانين واللي راهي واش قال المشرع، واش اللي راهو مسجل في الجريدة الرسميه. اللاعب المقيم في الجزائر مستحيل يخلص بالعملة الصعبه، ممنوع، القانون يمنعه. اليوم انا اقول لك حتى التحقيقات اللي راهي في الاتحادية الجزائرية للقدم، هذه النقطة راح يسجلوها في ال rapport تاعهم، يمنع منعا باتا معامل محلي انك تخلصوا بالعملة الاجنبيه. بالعملة الاجنبيه. ولما تخلصوا بالدينار، كي تخلصوا بالدينار صح، تخلصوا بالمقابل بالدينار، واش يدير بالعمله؟ واش تدير في البنك؟ ما تروحش تتخلصوا واش يقول السكوار، فهمت؟ هذه وحده. ثانيا، هذيك قضية تاع اللاعبين كانوا يشروهم، هذه شوف اشاعة انطلقت في وقت ما وكبرت هذه الاشاعه، ومن بعد اللي داروا هذه الاشاعة من بعد بداوا يصدقوها. انا نتحدى اي واحد يجيب لي حقيقة نتاع مفاوضات جرات انذاك بين رئيس الاتحادية ولاعب مغترب وقال له تعطوني الدراهم باش نجي نلعب في المنتخب الوطني. انا نتحدى اي واحد يجيب لي لاعب ويجيب لي واش صرا في المفاوضات بينه وبين رئيس الاتحاديه. نقطة اخرى، اليوم كنا نتحدثوا نقولوا اللاعبين في الوقت فات داو دراهم، اعطيني لاعب واحد جبناه من برا وما داش دراهم. كاليفاو la Coupe d'Afrique الكاميرون داو 62 مليار، اداو دراهم، ادا دراهم. انا نعرف دراهم، دا دراهم تكاليفا. شوف الاخرين لعب بدا، هذا لعب بدا، ما كاينش حاجة اخرى. شوف هذه تاع تقول لي القانون الجزائري يمنع. يمنع منع باتا، والمادة نجيبها لك الاسبوع القادم ان شاء الله. باش يفهم الجمهور، نروحوا برك بالعقل، باش انا نتحمل المسؤولية ونزيد ناكدها لك باللي في وقت مضى كانوا لاعبين يديو des contrats publicitaires ويديو بالعملة الصعبه. donc نوليو لهذه la différence اللي كانت، ياك باش واحد ما يكلخ لك. انت كي تجي تلعب في الفريق الوطني، واش من ال passeport تحط؟ الجزائري. ما عندكش ال droit تحط passeport français وتلعب في الجزائر. résidence résidé ليه؟ احبس احبس. لا لا، مقيم ليه؟ حسين خليه يكمل. خليني، الجمهور هو اللي يحكي. روح. انا نقول لك اللاعب الفريق الوطني عنده 22 لاعب، les passeports كاع algériens. هكذا انت les numéros de passeport في les licences، هكذا في la feuille de match، ومن بعد la feuille de match هذيك ولا ربحنا pour une récompense تروح la comptabilité تاع la fédération. كيفاش واحد تعطي له ال devise، واحد تعطي له الدينار، كاع passeport algérien؟ هنا باش شوف، انا سقسيت على ال passeport يلعب به. اسمع، يلعب به ومن بعد لا لا. وبعد الاقامه نتاعو، الاقامة في فرنسا. لا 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 لا، حسين حسين. في هذه ما تقدرش تغلب. عفى الله عما سلف. عفى الله عما. لكن الناس جواز السفر يخرجوا من القنصليه، ما يخرجوش من الجزائر. معليش جيبوا من امريكان، mais passeport algérien، تلعب passeport بال passeport algérien، جنسية جزائريه. ما تقدرش تلعب ب passeport فرنسي اسمع ولا اسمع، passeport انتيا الماني. اللاعب هذا كي يروح يخرج من الجزائر ياك، يديبوزي un passeport algérien، خاطر كان يديبوزي ال passeport français يقول لا له يعتبر جزائري. وراه الفيزا، وراه الفيزا. اسمح لي نطرح عليك سؤال. جمال بالماضي لما وقع العقد تاعو علاش مضاه بال passeport الفرنسي؟ وليك، باش يخلص بالعملة الصعبه، ما يخرجش بالدينار. كنت هي نستنى حقيقة. تهضر هذه. هي حقيقه. نستنى. دوك كنت نستنى. نعطي لك لا الإجابة. جاوبني في هذه، علاش مضى بجواز فرنسي؟ لانه لو كان مضى بجواز عقد عمل بجواز سفر جزائري. جواز سفر جزائري يخلص بالدينار، هذه هي. شت حقيقه. شو حسين يعني بالنية تاعو هذه هو هي. ياكد باللي شوف mais ما نجبدوش، لازم نجبدوه. انا على بالي اليوم ما نهضروش على بالماضي. انت راك عطيت لي اسمح لي انا انت اسمح راك لي. وليت لي انا 20 سنة للور. انا عطيتك نريبوندي مثال. لك يا حسين، انا نريبوندي لك، انا عندي الشجاعه. انا كنت jusqu'à درك هذا الوقت ما لازمش نتكلم على ال salaire، انا c'est un principe ياك، انا ما نتكلمش على ال salaire. جبنا برك un exemple، قلت لك كاين les différences، سقساني على الانشقاقات، اكدت له بلي كاين انشقاقات، عطيت لك un fait historique. قائد الجوق انذاك هو سفيان فيغولي، هكذا باش نهضروا la vérité. donc انايا puisque فتحنا هذا رحنا للبلماضي. انا شوف، انا على بالي باللي بالماضي بزاف اللي يهضروا عليه، déjà الانتقادات بدات حسين. انا مانيش ننتقد في لا لا، ما رانيش عليك. مثال على عقد ما رانيش عليك في هذا l'exemple. انا نقول لك بلي انت راك تحت باب، الباب هذاك تكلموا صافي واحد. شوف، ils ont commencé le complot، بدا بال salaire ولا تشفاو. كيفاش الناس ذكرت ال salaire؟ انا ما ذكرتش ال salaire شحال يدير بالماضي. شوف، ومن بعد وصلوا، شوف يعني هذه باختصار مصطفى باش نعاودوا نقولوا الموضوع. نشكو même في الوطنية تاعو. لا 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 لا، بصح لا لا، كي تقول لي انت علاش حط passeport احمر ما حطش passeport؟ لان باش يخرج بال devise، تهضر تاع ال devise باللي اللاعبين كاين اللي يخرجوا بال devise كاين بالدينار. صافي، حبيت نقول لك بالماضي انا ما يحبش l'Algérie. انا في وقت هاليلوزيتش في ال staff تاع هاليلوزيتش كان معاه في ال staff كاينين جزائريين كانوا يخلصوا بالدينار، هاليلوزيتش، وكاين معاه مثلا نور الدين قريشي مقيم في فرنسا كان يخلص بال devise. اليوم رانيش يقول لك انا بالماضي وحده، بالماضي بوراس، هذو اللي عندهم اقامه لهيه دايرين العقود تاعهم passeport فرنسي، لان القانون هو نهار اللي يجي سني العقد يفهموه، يقولوا له بتسني العقد passeport جزائري يخلصوك بالدينار. يكمل ما خلص passeport فرنسي تخرج بالعمل. هذه هي الحقيقه. انا نعطيك معلومه، parce que quand tu payes en tant que coopérant ولا en tant qu'étranger هكذا عندك ال droit 90% فقط من تحويل المبلغ بالعملة الصعبه. هذيك ما راحليش فيها. لكن انا والله نتاسف. donc قلت لك، donc كي يحط ال passeport فرنسي باش يتلقى العملة الصعبه، ça veut dire هنا نشكو في الوطنية تاعو وندخلوا في امور يعني خطيره. ماشي عليك حسين، انا نهضر، c'est ma lecture، هذه قراءة نتاعي. donc انايا انا فهمت باللي يعني درك منا la Coupe d'Afrique كاين شهر ونص، نخلقوا des sujets باش نتكلموا على بالماضي ثاني. normalement خلاص بالماضي. انا عمري ما هدرت على ال salaire تاع جمال بالماضي. شوف، انا jamais هدرت في بلاطو، ونتحدى اي واحد يقول لي الا هدرت على ال salaire تاع جمال بالماضي. اليوم انا نهضر لك على العقود. كيف تمضى؟ العقود كيف تمضى. اسمع، عطوني من ال montant من الخرج هذا 232 مليون اورو. بصحته، ان شاء الله يدي 10 ملاير. هذا ما كان، بصحته. donc حنا ما هذا ما سرقهمش يا اخي، ما سرقهمش، كاين اتفاق بين الطرفين، بصحته. مصطفى شكرا لك، حسين شكرا لك. مشاهدينا الكرام، نطوي ملف يوسف عطاول وننتقل الى المنتخب الوطني. الكاف قرر توسيع القائمة الى 27.